السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا نشوف النهاردة الموضوع بتاع النهاردة بيقول ايه، وهو سؤال من واحدة من عضو عندنا في الصفحة بتقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا لو اتقدم لي شخص بس انا مش متقبلة من حيث الشكل، انما شخصيته تمام، لكن هو بالنسبة لاهلي فرصة لانه خريج كلية قمة وشغال كويس وعنده شقة وعنده عربية وكل الكلام ده، وبيضغطوا عليا جدا عشان الفرصة ممكن ما تتعوضش. انا في اواخر العشرينات وانا مش موافقة، ولكن حلمت حلم دخلت اشوف تفسيره، لقيت معناه ان الشخص ده معجب بيا وانا بضيع الفرصة، ولكن مش قادرة اتقبل الموضوع مع اني قعدت معاه اكتر من مرة. اعمل ايه يا جماعة بدون تجريح، واتخلص من ضغط الاهل ازاي، وهل فعلا ممكن اندم بعد كده؟ شوفوا انتوا بقى رأيكم في الكومنتات، قولوا لها وانا هقول رأيي. بصي، انت ما تاخديش، مش لازم برأي اهلك، الحاجة دي بالذات لازم انت تبقي مقتنعة بيها. ده رأيي انا، انت لازم تبقي مقتنعة بالجوازة ديت. طالما انت مش متقبلة البني ادم ده يبقى خلاص، كل شيء نصيب، وان شاء الله هيجيلك نصيبك. يعني مفيش حاجة ان اسمها فرصة ومش هتتعوض والكلام ده، لا، كل واحد وليه نصيب، والحاجات دي ربنا كاتبها لنا. يعني كل واحد مكتوب له جوازته زي ما بيقولوا. فانت طالما مش متقبله البني ادم ده، عشان بعد كده ما ترجعيش تندمي ومحدش هيقف جنبك او حد هيشيل مكانك. يعني ولا تقولي اهلي بقى ولا حد لو وقعتي في مشكله، لا، طالما انت مش متقبله يبقى خلاص. يعني كل شيء اسمه نصيب، وان شاء الله هيجيلك نصيبك. وانتوا قولوا لها رايكم في الكومنتات. مع السلامه.